امور مريقله خويا، جوك باهي، ما شاء الله عليك، الدنيا مريقله، هاك ما بقيتش تك تك. ربع ساعة تاكسي. خويا احلى احلى احلى، انا نعرف اسمك وحشي، ما نعرفش اسمك في الاخير. اسمي رضوان. رضوان؟ او team الوحشيين. ما يعرفوكش العباد اسمك رضوان الاكثر. يعرفوا يعرفوا. لحظة بركه، خلينا نبدل الميكروفون. يعرفوا الشبيبة الوحشية يعرفوا. مش الكل الكل الكل، انا واحد من الناس ما نعرفش مثلا. قلت. انا نقول وحشية كهو، الجو باهي؟ والله الحمد لله. منظم، كنت ترانا؟ شد ال train في الصباح. بالرسمي؟ احلى شباب، منورين الاولاد. الوحشيين جملة ديما نصار. ديما نخاله، ديما شاير، ديما كل شيء خويا. هذه شنو دبوزه شنو؟ هذا درا وشوف هذا. هذايا؟ درا وشوف هذا. ياك حاط في دبوزه مروه، بارد ما سخون، دروع شوف فيها. اي. وكي تاكل منه شنو يصير؟ هذا كربوهيدرات خويا، تزيدك في prise de masse، تعطيك force، خليك تاكل الحديد بالراس. تولي تدز بدز. برشا énergie، تعطي برشا énergie، في calcium، في بروتين، في carb، في كل شيء. راه نذوق ما يسالش؟ واش ما عجبكش يا سيدي؟ لحظة برك ساعة، بسم الله. بسم الله. ايش بنك في بلاصتي، انا سايب عليك من الكرسي هذا. بسم الله. هذا مرجع بنك من هنا ساعة. وينكم الوحشين؟ وينهم الوحشين؟ جرب تستي هنا. ها؟ تستي بسم الله. وين الشبيبة الوحشية؟ Grande, merci beaucoup على الكبسة بدو. هو عبارة نحس فيه كأنه قرط وماء ولا كيف، نحس في مطعم نتاع علفة، فهمتها؟ ولا تقول قرط وماء يا ساتر. Bro ما كنتش متوقع انا كي معناتها. كيف يضرب المخ direct. يعني يا bro تعرف عبارة شنيا؟ عرفتك الدوارة يخرجوها من العلوش الفتفيات، نحس هي هابط في قريش هذاك ولا المطعم هذاك. شربك الخلطة تاع الشيء. ايه رايك في بدني وحشي نتاع حديد ولا نجم؟ والله ما شاء الله. عندي عندك carcasse موجود. Carcasse موجود بالحق. مشكلتي المواظبة ساعة، ما عنديش ما نجمش. لا عندك ستاتير بومبا هذاك. وين عندي؟ شنو رايك الساعة في الغرفة نتاعنا في الاستوديو؟ والله ما شاء الله ديكور. باهية. راك باهي صاحبي. جو على جو. بالحق. حتى الحومة محلاها، برجولية بودرية محلاهم الناس. بالله؟ والله. عرفوك؟ بالرسمي؟ والله محلاهم الناس. دوب هبطت في الواد عرفوك؟ في القهوة في الواد محلاهم الناس برجولية. قلت لهم راني جاي بحذا بارك. والله محلاهم الناس. احلى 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 رجلة. احلى بودرية. احلى بودرية الوحشيين. والله نسمع لهم. انا وياك كيفاش تعرفنا؟ كنت تتذكر؟ انت يا حموديك ديما تجبد علينا بالباهي في الكيك. ديما انا ديما نذكر يقولوا لي باركر يشكر فيك، باركر يستدعاك كذا. راه موديك وهذا راه قبل طلوع، راه من قبل. من اول الدنيا. من قبل. من اول ما في انا عامل لك follow اللي انت مازالوا يتفرجوا فيك 5000. عرفت ما تعرف هذا وقتاش؟ هذا نحكي عليها نتاع 8 شهور الثاني. صحيح من عملناه قلت لك. اكثر شوية. مش كده صحيح. بينيولوا على الصوت، شبيه الصوت الاولاد؟ باركر ولا ضعيف قدام وحشي بالطبيعة bro يا اخي. معلم باركر باش ينزل على الخالة، باش ينزل على الخالة باركر. بدل الميكرو، بدلناه يظهر لي الميكرو. شوف الراب الوحشي يظهر لي بدلناه الاولاد الميكرو ولا ياها، وكان بدل جو باهي معناتها. Test وحشي مريق الاولاد، test 1 2 3 منظمة. شوف الديسكورد بدل المايك، ادي المايك يخدم جو باهي، je suis sûr ال mic يخدم جو باهي، كل شيء جو باهي والله، جو باهي مريقل. C'est bon هاي، c'est bon c'est bon مريقل هاي مريقل. شيء انصح باركر يبعد على البنات. والله انا صاحبي لا نتبع بنات، والله لا نتبع. باركر جو باهي يبان انسان راهو نظيف. بالرسمي ما نتبعش بنات جملة، هما ذي منين جابوها الفكرة الله اعلم الحقيقة. هو مريقل باركر. شوف عبد نعرفه صاحبي مخ خفيف ولا مخ بالرسمي بالرسمي والله. انا راني ما نخرجش من برشا من الدار، ما عنديش شفتني انا streaming نتاعك. انا والله العظيم عمري في حياتي الكل هم يعرفوني، عمري في حياتي الكل مثلا لا حطيت في بدني دواء ولا ستالي ولا حاجة. ندور هذاك هذه حاجة باهيه صحيح ولا مطلوب، لازم واحد يعيش نظيف في بدنه. انت جربتها مرة ولا الحقيقة؟ الحقيقة لا عمري ما جربت لا دواء لا زبدة. عمري ما جربت حتى وانت صغير. عمري ولا عمري شراب. ما تنجمش تدخل. انا في العائلة كير بوي صدق لك تعمل هكا ولا هكا. بوك يضرب. نهبط عليك بالسبتة. يضرب السبتة على بعض. تعمل هكا ولا هكا دار صعاب، معناها ربونا على des principes باهي، معناها فهمت، تنجمش تعمل هكا ولا هكا. اصلا هذا كبرت عليه الشيء هذا، تربينا على الشيء هذاك، تربينا نبعدوا على الفساد وهذا الشيء اللي قاعد نربي به في الناس، هذا الشيء قاعدين نربيه في الصغار على الشيء هذا. تقول فيها على العباد، ما فهمتك. اكيد اي، كيما انا عشت هكا حاجة ذي فادتني في حياتي وعايش شيء خبيث شيء، يعني بعيد على الخمج وعلى الفساد. انت عامل monde للراحة. صحيت، monde sport خدمة هكا واكثر منه لا صح، بدوش ولا story لا حتى. تو في بالك لهنا فما 50% ممكن وانا منهم زيادة ما كنا مش نعرفوا شنو تخدم. كي شفت اللي راك واحد شنو يقول تخدم، ترى بازرم ديما يقولوا هذا، يقول لك portier صحيح والله كي مش اللي مثل كيف. انا اونلاين تراني انا بالبروجرامات كذا بالحق collaboration فما تواتي كيما خدمة تاع influenceur، خدمة influenceur collaboration كذا كل marketing ضربتك هكاك معناتها تحكي على برودويات تستعمل فيهم كذا. اي influenceur خدمتك، اي créateur يخدم هكاك. اما في ال monde نتاعك انت اللي هو معناتها fitness بصفة عامة والحديد وكل، راه فما برشا برجولية monde، فما عباد ما مش باهيين، باش تلقى يجيوك عباد استغلاليين، هذين الاستغلاليين باش تلقاهم على عجله. راه انت مثلا تبدا تسوى ال niveau هذا فلوس، يجي عبد يقول لك لوتا وذيك هو وكذا، ولا حكينا في الموضوع هذا فهمتها. مش تلقى عباد. انا والله راني انا فما قلت تلوج على الفلوس، ما تحسبها الفلوس، ما تعنينيش الفلوس، ما نحسبهاش برشا على الفلوس. يا ماما خدمة، اما كون تستحق باش تعيش. اي بالطبيعة لازم تخدموك على الفلوس وتخدم وكذا وتحرك وتحرك اما هما هكا على الفلوس، فلوس يعني فلوس عادي يستغل ياكل عرق عباد. اما خير نربح حسنات عند ربي ولا نربح طرف فلوس؟ يعني تستغل الانسان هذاك باش تربح، ما باش تربح الشر، باش يقف الانسان هذاك في القيامة. exemple مثلا في ال monde نتاعك انت ما عرضوكش عباد يبيعوا فك الكرياتين مضروب، بروتين مضروب، او مخلط بنشي، او مخلط موجود ولا مش موجود؟ يمكن حاجة مريقله. اي فما عباد تخدم هكاك. اكيد لا واحد يعني الغش يعني نقص، فهمتها؟ موجود الغش في تونس. فما غش نجم تفيق بيه كي تبدا متمرس. ليش شنو فما ماركات ما يلعبوش باسمين، فما ماركات معروفين كان يعطي يبيع حاجة مريقله معناها. اما كان عباد تلقاه يبيع تحت الطاولة، ذاك اللي يزرف اللي يبقط العباد. صحيح، يبداو بالرسمي، يبداو يعملوا في موضوع. انا نبيع لكم نخاله على عينيك نقرقبها direct ونبيعها. عملنا لهم نخاله، عطيناها غرفة. فما عباد وليت تتبع فيك تاكل في شعير ونخاله وحاجه هكاك. اكيد موجود. وانت تنصح بها مذوم على خاطر انا راني عندنا برشا اوفروات. انا عندنا sponsor تاع بروتين وجي اس، عندنا offre. كان انسان عنده فلوس واموره ملفنفه متفرد، تاخذ بروتين شوف، ما عندكش فلوس نخاله. نخاله فيها برشا بروتين. الشعير عجبكش يعني الحبوب بروتين نباتي، فيها بروتين نباتي، اي بروتين نباتي، فيها بروتين نباتي وفيها كربوهيدرات، فيها برشا سعرات. ايش تساعد تمشي الاكثرية مع انسان كان ضعيف، كان يعود جويد، كان انسان تلقاه ectomorphe، تلقاه يوزن 40 60 50، ومن بعد توزن حتى 40، فما عباد تلقاه طويل يوزن 40. ضعيف كيما ادم خويا شاكريتو عودو طويل ما ضعيف. نجيبوا له شكاره شعير. شكاره شعير. قرب المايك مريق الاولاد، المايك شريف وجو. نجيبوا له شكاره شعير. لا اله الا الله محمد رسول الله. اخوه وحشي صح الولاد، صح. مرة جيب لنا عليه خلاقه دايرة. شنو هذيك؟ يعرضوك فيديو تاع عليه خلاقه دايرة. ها بالرسمي جزار عليه خلاقه دايرة، جزار نتاع صفيق برجولية. شنو اكثر حاجة وحشي خلتك عاونتك كي يقولوا نحن باش طلعت كي طلعه باهيه الحقيقة؟ يعني انت في وقت من الاوقات في تونس تراند، ليه متى ذي معناتها تراند؟ والله انا خدمت على روحي برك، ديما انا نخدم، ديما عندي ديما نهبط فيديو، عندك ستيلات، عندي استراتيجية، عندي برشا حاجات نوصل بها ال message نتاعي بعد اللي وصلتني. اذا كان يقول لك عبد اعطيني 5 اسطره ولا خمسة حاجات تنصح بهم العبد، وهما presque الحاجات اللي تنصح بهم انت معناتها في الفيديو. شنو؟ لا مش contenu. 5 حاجات انت ديما تنصح بهم العباد، 5 اعطيهم لي في رؤوس اقلام ترى. ترينا وصلي ورضي والديك وابعد على الفساد واخدم هذايا خويا، ابعد على هذوما هما خمسة حاجات: ترينا وصلي، رضي والديك، وابعد على الفساد، وابعد على الفساد، واخدم على روحك. ايش فما خير من هذا؟ فما خير من هذا. Vampire، merci beaucoup على ال raid حبيبي، ربي يبارك لك خويا. ها؟ هما كثار. موجود. ما اكثر فلوس، مانيش قلت له من فلوس ولا ملياردير ولا شي، مش هذاك ال concept تاعي. ترى باللي عندك. قلت الحديد ها. صحيح إيه. فما عباد مانيش وحشي مشكل. ما عنديش حتى باش ترينا راي نهار، فهمت شنو نقصد؟ ما فما عباد بالرسمي امورها فما عباد في الريف ما عندوش صاله. انا في الريف عاد. فما بالعكس في الريف اسكن في نوصل في الريف عندك هواء نظيف، عندك طبيعة، عندك vibe مزيان على الاخر. عندك تو نحن ماكلة في العاصمة. طبيعية. نحن في العاصمة دخان تاع كراب شكمونات. صحيح والله الوريك. ما تلقاش راحتك، ما تلقاش راحتك. تمر. حتى في الصور الفيديو كان برشا حس ما تلقاش راحتك في الريف، اقسم بالله تعيش احسن عيش. صحيح. عندك حليب بقاري، عندك كذا، نحن نحكيو على عباد ما عندهمش مال، اما عندك حجر، عندك كرابات في داغستان ولا دراوي بالحجر اللي عندهم حشيش اللي عندهم موجود. طابونة أرقى. جاي. طابونة أرقى أكيد. كل شيء. غادي النخالة لا عدلة، غادي الشعيرة لا قاتلة. باش شدك تعمل انت story ولا نعمل نعمل، انا؟ نعمل. عمل انت، ابقى لحظة بركي تنزل ودوري لي انا كيف بحثنا، انا جينا بحث باركور خويا. أنا جينا بعد أخونا باركور المعلم، أنا في الكيك وحشي، ادخل تفرج في الوحشيين وديما أحلى باركر. مرحبا بك يا وحشي. جراندي، مرحبا بك يا جراندي، دخلت بحثنا هاي. أحلى باركور يا باي. باركور. أنا جينا بعد أخونا باركور المعلم. لحظة بركة هذا الاول اخويا انا دي. شو أنا دي ولا جينا لي. اه جراندي. والله ما نتبع انا كورة وحشي، هو باركور domaine كوره. انا domaine كورة gaming كل شيء، فهمت؟ ما فهمتش جمله. جمله. نصدق بالكوره. حتى المنتخب ما تفرجش فيه. جملة جمله. جمله، نصدق امور كوره، طب UFC، MMA، تراح boxe. بالحق. نصدق في الكوره. للدرجة معناتها ما ولا تفرجش بهيم. كوره؟ بهيم ياسر في الكوره. مش بهيم من حق، مش بهيم ياسر يعني. ما يفهمش انا نلعب تروح بلاي كوره، نعرف انا نصدق في الكوره، ما نتبعش مش ما كورتش مع ولاد حومتك وفي كور اللي بالطبيعة. قبل. سبحان الله ما عنديش غرام بالكوره، سبحان الله، انت ماكش مغروم بالحديث. à part الكورة انا شنو كنت؟ انا مغروم بالحديث، ماكش مغروم بالحديث. انت من اللي صغير. انا مش مغروم بالكره، انت مغروم، كل واحد وغرامه معناها. آه عندك حق. ما عنديش ليه غرام سبحان الله. موجود، اما قبل كي كنت مثلا تكويره في ال lycée ولا ما كورتش؟ كور، كان فماش واحد ما كورش. ما بالضبط، فما عباد تقول لك مش غرامي كيفك انت par exemple. صحيح مش انت من وقتاش تترينا تو؟ عمري 26، ترى من عمري 14 هكاك ولا 15. بالحق؟ آه. 14 يعني عندك نحكي ولا 10 12 سنة معناها. هكاك من 12 سنة وتترينا في نفس الصاله ولا كل مرة تبدل الصاله؟ ليه بديتش في الصالة، بديتها في ال parcours Cité Olympique، نمشي نتهوم الهام. اي تمشي وتحاول ديما ماذا بك. حوارات كذا البلايص الكل. صحيح شوف في الديسكورد هاكا ال post في الشات يا زاك بين يا نعملوا طلة ونشوفوا خويا. وحشي اخدم باركر 10 شهور story باهي، OK عندنا story باش نهبطوها خويا وعندنا. احلى ناس الوحشي. دلولة خويا، باهي story باهي story. اسمعني يا جرا لحظة يا الاولاد، اسئلة باحترام شوي اخر لعمك الوحشي باحترام واضح. وانا نبيكي نختار السؤال اللي باش نسالوه لعمك الوحشي، باش نسالو زاد شوية اسئلة على الكوره، نعرف اليوم ما عندوش مع الكورة اما possible نسالو شوية اسئلة هك. وقالوا لك وحشينا وانستغرامك صحيح، موضوع الانستغرام هذا. يا ودي انستغرام طيروا لي ثلاثة انستغرامات ورا بعض. انت كيفاش يبيراتيو لك في الانستغرام؟ est-ce que انت معناتها ماكش مسيكوريزي ال compte ولا شنو هي بالضبط كيف؟ انا عارف هذه هما لا محالة، فما بات تخدم في بلاصتي نقول لهم يرحم والديكم. فما بات تعمل كونتوات في بلاصتي، OK ديما تلقى الوحشيين موجودين. فهمتك، يعني تقصد لحظة مش في بلاصتك، فما فرق فما فرق بين كونتوك، فما بات يعملوا كونتوات انستغرام يخدم بيه، يدخل بيه فلوس. صحيح. وحشين خدام. لا مش à part انهم يدخلوا به في فلوس. ايش تو انا ايش معناها انا نشد نعمل compte باسم parcours؟ فما عباد شنو تعمل باسمك انت، تطلع ال compte وبعد نهار تركب له، صحيح. يبدلوا باسمه. صحيح، كان نهار تركب له باش يبيعوا مثلا يبيعوا، فهمتها؟ شنو يخدم الاولاد؟ سالتوه على الموضوع الخدمه. يخدم نبيعوا في الشعير، نبيعوا خلطة الوحشي، نبيعوا في الريح للبراكب. بيع هذا والله دلول هذا نبيعوا في الشعير. اللي تنجح على الاخر هذه حكاية نبيعوا في الشعير، والله العظيم عالمي وحليه وحشيه. شنو جمعيتك؟ والله ما نتبع. تو انت تسكن في باب جديد والله ما نتبع. تسكن في باب جديد صحيح ولا؟ ما شنو جمعيتك؟ والله ما نتبعك، والله ما نسكن في باب جديد ما نعيش clubiste. ما نتبعش بالحق والله. حتى في ولاد حومتك اللي في تروح ال club مع بعضنا فيديوهات، عرفت تفرح مع الفرحانين وكذا. صحيح فهمت. هي عادي ما نصور مع جمهور الترجي، جمهور الافريقي، الناس الكل ما عنديش، خاطر انا ما نتبعش كورة، فهمت شنو هي؟ ترى عباد فرحانين ندخل نصدم. تفرح معاهم. في بالي فما حاضرين دمق وقتها في حفلة الافريقي وقتها ربحوا في البطولة. في بالي فما الفا، في بالي فما كساكس ودمق، دخلت فما شيء. مشيت ما لقيتش لا ماكله لا شيء. ما كان فلانات عطوني كعبه فلان، ترشقنا كعبه فلان، في بالي فما ماكله، رجعتونا الفا. في بالي باش يعملوا عشاء. تاكل بالكدا بالكدا معناتها في النهار. الحمد لله كيما اي sportif. اما انت ماكش كيما اي sportif في نقطة. sportif عنده كالوريات معينين ياكلهم في النهار. انا مانيش نعمل رفع اثقال. انا بدني هي ال strong man. فهمتك، لازمك ديما القوه، لازمك sport. تو كان ما ناكلش شعير ودراج بدني باش تطيح الفرصة. كان نقعد مثلا شوي شوف صليت نمشي دايخ لل salle، نمشي مداش، ما نجمش ندز. فما عباد انا ساعات نمشي للصاله والله فما charge، فما charge مش نهز، وساعات نمشي نبدا motivé نهزو fois deux. اكيد مو الادرينالين، هذاك الادرينالين نبدا كي فاشل ودي وراسي يدور. هذاك الادرينالين مثلا كان نمشيو هكا، نمشيو للصاله تو متحفزين هكا، عياط و vibe وغناء، تاكلوا العديد دز charge عمرك ما تزيد في الحياة. صحيح. يعني انت ترشق تتخمر تولي تعيط وحشي تزيد ما تعوج. اما تمشي وحدك مش motivé في الصباح بكري كي تبدا قالك تحب تترينا كلي تروح هكاك دزي شوي تخدم tranquille، مخك رايد، سيريات في الخفيف، بعد نعمل دوش ونروح على روحي. اما نمشي مهبول، نكتيفي mode الهبال، mode الوحشي، mode نرحل بها الصاله نمشي. يعني انت بالنسبه لك انت دزان الحديد بالطبيعة انت من داخل تلوج على ال force وكذا باش تدز الماتش، مربوط بانك تاكل كل يوم نفسك ال quantité نتاع سواء شعير ولا كما تنجم يتعدى نهار ما تاكلش فيها ذوما شعير ودراع وما نعرفش سيمان ولا شيء، ما فهمتش بالضبط. يتعدى مش ما يتعداش. اما انا عندي استراتيجية في الماكلة، لازم ناكل هكاك خاطر كان لي باش تضيع نهار نقول. قداش pourcentage من فلوسك ماشي في الماكلة؟ فلوسي كل ماشي. كلها. فماش pourcentage. كلها ماشي في الماكلة. اكثر حاجة اللحم تشري؟ يا اخو العم معظم سكالوب، نخالة كذا شعير. نخالة نخالة نخالة. اللي هو الشعير والقمح. بالرسمي؟ تمشي تشريهم لك نتاع اللي يبيع العلفه نتاع الدجاج وكل؟ لا مزريره يا اخي. OK نتاع حونه معناتها. هو ماخذين فكرة غلطه على الشعير والواد. انا ماشي في بالي يبيعوه كان غلط. بالك يعرف نتاع بقر ولا بتاع علاش. لا لا. معنا في رمضان ناكلو في رمضان ناكلو معنا شعير، شوربة شعير، هذاك هو. ما نعرفش الشوربة تيت في رمضان بالطبيعة كل شيء شوربه. بكش قزيان هذا طنجره شوربة واقلب وحش. ما تاكلت صحفة عادية كيفنا؟ صحفة لو قلت لك بغير فكاهة شوربة. تقلبها الكل في الطنجرة. وحشي البريك في الطنجرة وكون وحشي. ليه عاد وحشي برشولية فيها niveau الوحش عاد برشولية بالرأس niveau الوحش. اسمع هذوما اسئلة نتاع تفادليك وعاد. شنو هي أكثر quantité نتاع حاجة كليتها مرة في حياتك؟ والله مرة كليت كيلو ذرة وكيلو قمح مع بعض. والله مصلي على النبي الوحشي. بالطبيعة بسم الله ما شاء الله هم صلوا على النبي. العين حق ما تعرفش. صلوا على النبي الوحشي. اخواتنا الوحشيين اخواتنا. كيلو ذرة. ولا ناس باهيين ولا ناس جوهم باهيين ولا في الكيك عباد باهيين. بالطبيعة. ولا مش كما فيسبوك ولا فما عباد باهيين على انستغرام. لا لهنا شوف هما العباد الخايبين partout، اما هنا اقل شوي. راهو إيه، في الفيسبوك تمرض. والله في الكيك تدخل عباد مثقفين يدوروا في الكيك، عباد نظاف، عباد متحضرين معناها، فهمت؟ متحضر. الفيسبوك يا عالم، على الفيسبوك الفيسبوك. اقوى من تيك توك فيسبوك. فيسبوك تهبط امرأة تشري في بوتيك ولا في ريدوات يسبوها، يقولوا لها اللي بيك اللي عليك. اي بالضبط. تهبط راجل يشري في تليفون، نجي نشري انا نعرفش انا في سوري ولا في commande، يسبوا لك امك. بالضبط، مرضى جماعة فيسبوك بالرسمي، public فيسبوك مريض راه والله. تيك توك زاد. تيك توك هو فما برشا وحشيين في تيك توك، عباد فما نظاف. كعبات باهيين. رجال، شباب، عباد نظاف، بنات متربيين كذا، ناس مريقلين. يعرضوك. catégorie تاع ناس باهيين. يعرضوك بنات في الشارع. فيسبوك يا معلم، فيسبوك. موجود، يعرضوك برشا بنات في يسبوا لك الشارع. عرشك والديك وصلك، سبان، كفر، فهمت؟ شريت كان كرم. أسمع. كلموهم كشمات فيسبوك. اما ورا يحطوهم. l'écran ما لاحظتش اللي هذا كله يقعد ديما ورا l'écran. يصير. ورا l'écran يجي في وجهك ينجم يقول لك هكاك. والله انا اقسم بالله العظيم، والله العظيم ناقل على موضوع الجمعة اللي فات، واحد صور معايا تو ولا في العشية قاعد عامل ملفوف في برشلونه. ها. في الليل نلقاه بعث لي commentaire يسب فيا، اقسم بالله العظيم مش تصور معي، والله العظيم، والله اقسم برب الكعبة دي نعمه، والله العظيم. فما قاعد نعمل في عباد. ملفوف، جاني باسني منه وحشينا من تصويره تك تصويره، قعد في مخي انا كبتي متكبتي انا العباد متكبتي. نتفكروا عادي انا، اي واحد نتفكر سلمى، اي واحد نتفكر، ننسى حد حتى دخلت ولا دخلتش عليه 7000 واحد نتفكر. والله العظيم في الليل نلقى يسب فيا، قال لي برا كذا كذا، انت بتاع sport يا جبري، برا شيح يا مسخ كذا، والله هو في العشية عمل معي تصويره. موجود موجود، المرضى موجودين في كل بلاد بالرسمي، راه برد فتيك. والله العظيم الشبيه ماشي ولا شيء. موجود موجود. ونتفكرهم من بعد سبك جي صور، مش معناها بجرب مش مانيش انا قلت لك كلمة عيب. اكل prediction الاولاد، اكل prediction نتاع ماتش كندا وش اسمها هي. اكثر ميزان ولا في ال pec 200 وحشي، وفي ال deadlift 250. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ما بالنسبة لي انا ما بعد كراسي ما عادش نفوت.